يظهر لي من مقابله باجة لمقابلة اليوم، يظهر لي شفنا manière كبير من l'équipe الكل. قاعدين نخدموا مع entraîneur اللي vraiment قاعد يعطي في حاجة باهيه للاعبين. نتصور الفريق قاعد يخلق في برشا فرص chaque match، التجسيم هو ناقصنا. هذيك لازم الثقة ترجع بين بعضنا اكثر من هكا. OK، اليوم مقابله ضد النادي الافريقي ما كانت سهلة quand même، خلقنا فرص اكثر من النادي الافريقي، وكنا في اوقات كنا نجموا نسجلوا، mais malheureusement كما قلت لك ما كناش حاضرين قدام ال but. نتصور quand même اليوم خير مقابله المرسى، اللي vraiment هذيك المقابلة اللي واحد اللي ضيعها واللي ما كانش في نهاره. Normal، نحاولوا نكونوا خير من هكا ونكونوا ان شاء الله à partir من كاس افريقيا اللي يستنى فينا. عندنا رحله طويلة ولازم نكونوا concentrés باش ندخلوا المغامرة الافريقية باب كبير ان شاء الله. بلبولي كان في الصغار في النادي الافريقي، وقت اللي كان لاعب في النادي الافريقي كان متميز، معروف انه يعني حارس كبير في ضربات الجزاء. اليوم بلبولي يرجع ويشد بيلانتي ضد النادي الافريقي. بالزهر يا سيدي، بالزهر صاحبي، لعيبة بالزهر. يعني بلال تعرفوا في l'entraînement surtout مع l'équipe nationale؟ هكاك بزهر هو ولا غالب. ميرسي. عايش.